مساء الفل عليكم. رجيم الحامل، انت لو هتخش الحمل وهتقولي بقى انا هاكل كل اللي نفسي فيه يا جماعه محدش يحرمني من حاجه، انا بتوحم معرفش على ايه وهفتري في الاكل، كده انت غلط. لو انت بقى العكس وبتقولي انا حامل وخايف ان جسمي يبوظ وعايز احافظ على جسمي فانا هاكل حاجات صغيره جدا جدا، برضو غلط. ليه بقى؟ انت مش بتاكلي لوحدك، انت بتاكلي انت والبيبي، يعني الجنين ده ليه نصيب كبير جدا في الاكل بتاعك، يكاد يكون 500 سعر حراري من الاكل بتاعك. فانت لازم تحافظي على كل العناصر الغذائيه اللي موجوده في الاكل، سواء من كالسيوم سواء من حديد. الرجيم اللي انا هقوله النهارده ده للحامل في اول 3 شهور فقط، مع استشارة الطبيب بتاع حضرتك، لان طبعا الحامل يختلف كتير جدا عن كل الرجيمات اللي انا بنزلها. كل حامل ليها وضعها، ليها معرفش فيها ضغط، في سكر، في معرفش ايه، في الحمل سهل، الحمل معرفش يعني، في اللي انت اصلا العمر بتاعك، في الوزن اللي انت داخله بيه الحمل. ففي فاكتورز كتيره جدا. انا الرجيم ده عامله بشكل عام، بس هو هيمشي على اغلب البنات. ممتاز. طيب نيجي هنا اهم حاجه، انت لو داخله الحمل ووزنك يعتبر اندر ويت، يعتبر الوزن بتاعك نحيفه شويه، الحمل هيظبط لك جسمك. اما لو انت داخله الحمل وجسمك مظبوط او جسمك اوفر ويت، هنا انت محتاجه تتبعي الرجيم صح وتاكلي صح. تاكلي على الاقل 1200 سعر حراري يوميا. لو كلتي اقل هتلاقي في مشاكل بعد كده، في الام في الظهر، هتلاقي مشاكل في الشعر، هتلاقي مشاكل في البشره، هتلاقي الجنين نفسه مش متغذي كويس. فناخد بالنا من كل الحاجات دي. طيب في بس حاجه عايز اقول لكم عليها، انت لو هتحملي تبقى انت عارفه ان انت وزنك هيزيد من حوالي 9 كيلو الى 11 كيلو، واليوم بتاع الولاده كل الوزن ده هيروح. ليه بقى؟ لان البيبي اصلا لوحده حوالي 5 او 4 كيلو لما بتيجي تولديه، بلس بقى المشيمه والدم وكل الصفات اللي هي بتبقى موجوده في الرحم اثناء الولاده. فانت ما تقلقيش خالص، بعد الحمل الوزن ده احنا هنرجعك تاني مع رجيم المرضعه اللي هو موجود تحت في الديسكريبشن. احنا حاليا عايزين نتاكد ان انت بتاكلي نظام غذائي ممتاز، بتبعدي عن الاكلات اللي هي ممنوعه على الحامل، وبتمشي صح. انا عامل لك رجيم 5 ايام، ال5 ايام دول هتكرريهم بعد كده على مدار ال3 شهور، او ممكن تختاري اي ايام فيهم وتمشي خلال الاسبوع بتاعك. تمام؟ يلا بينا. اليوم الاولاني طبعا انا هحط حاليا النظام الغذائي على الشاشه، خدوه سكرين شوت ونبدا مع اليوم الاولاني. هيبقى معاكي طبق متوسط من الكورن فليكس وكوبايه حليب بقى خالي او قليله الدسم. بالنسبه للغدا هيبقى طبق متوسط من الرز، بلاش خالص مكرونه خالص، تمام؟ ومعاها 150 جرام دجاج سواء مشوي او مسلوق. طبق شوربه كده صغيره برضو، ومعاكي طبق خضار كبير، طبق سلطه خضار كبير بلس تفاحه. بالنسبه للعشاء ده هيبقى عباره عن كوب زبادي ومعلقه عسل وخيارايه. طيب اليوم الثاني ده هيبقى عباره عن 5 معالق فول مدمس. محدش ياكل الفول بعيش لو سمحت، هناكله بالمعلقه، بلس بيضه هتكون مسلوقه، بلس ربع رغيف اسمر. لو انت يعني من الناس اللي هي بتعشق العيش اخرك، او يعني اللي هو الخبز، يعني اخرك فعلا ربع رغيف اسمر فقط. طيب بالنسبه للغدا ده هيبقى عباره عن طبق متوسط من الارز بلس سمكه مشويه كبيره، بلس طبق سلطه خضار. هيدي تاني مش مسحيها. اليوم التاني هيبقى عباره عن 5 معالق فول مدمس بلس بيضه مسلوقه. ولو انت يعني بتعشقي الخبز ليكي بس ربع رغيف، بس طبعا يكون اسمر. بالنسبه للغدا ده هيبقى عباره عن طبق متوسط من الارز، وطبعا سمكه مشويه كبيره، وطبق طبعا سلطه كده محترم بلس تفاحه. بالنسبه للعشاء هيبقى كوبايه عصير، يعني يفضل برتقال ويكون فريش. بالنسبه للخيار او الخس، الاختيار اللي هو مناسب ليكي، مع علبه زبادي. اليوم الثالث هيبقى معاكي قطعه جبنه قريش، لان هي طبعا غنيه جدا بالكالسيوم، ومعاها قطع طماطم وخيار وفلفل رومي. فلفل رومي ممتاز جدا للحامل، وممكن تاخدي ربع رغيف اسمر مفيش مشكله. هنا بقى للناس عشاق المكرونه البشاميل، ممكن تاخدي قطعه مكرونه البشاميل مفيش اي مشكله، معاها ربع فرخه مشويه وطبق سلطه. تمام؟ بس هنعمل الحاجه دي مره واحده كل 5 ايام بس. العشاء هيبقى مسموح ليكي لبنه، بس اللبنه اللي هي قليله الدسم، مع طبق من الخس وبيضه مسلوقه وكوب حليب. طبعا الحليب بنأكد للمره الثانيه هيبقى قليل او خالي الدسم يا جماعه. كامل الدسم دي
كانك شربتي 2 كوبايه حليب قليله الدسم، فانت تشربي 2 كوبايه احسن ما تشربي كوبايه واحده. اليوم الرابع ده هيبقى 3 بياض بيضه، يعني تفصلي البياض عن الصفار وبعد كده تاكلي البياض فقط. بلس طبعا توست نخاله ممكن تاخدي واحده او 2. الغدا هيبقى معاكي 5 معالق رز بلس طبق خضار، طبعا الخضار طبعا معاكي بروكلي، معاكي سبانخ، كل ده مسموح بيه، بلس ربع فرخه مشويه. بالنسبه للعشاء هيبقى كوب زبادي مع معلقه عسل مع خيارايه. اليوم الخامس ده هيبقى 5 معالق فول سوداني تاني، فول مدمس انا اسف، بلس بيضه مسلوقه بلس ربع رغيف اسمر. الغدا هيبقى شريحتين اللي هو قطعتين لحم مشوي او مسلوق مفيش مشكله، مع خضروات، كتري كتير من الخضروات اثناء فتره الحمل مفيده جدا جدا، بلس سلطه بلس ممكن تاخدي ربع رغيف بلدي. اوكي. العشاء هيبقى معاكي لبنه قليله الدسم مع طبق من الخس بلس بيضه مسلوقه بلس كوب من الحليب. ده النظام 5 ايام. ممكن تختاري اي يومين مع بعض، اي 3 ايام، اي رأي، او ممكن تاخدي الفطار من اليوم الاولاني مع الغدا من اليوم الثاني مع مثلا العشاء من اليوم الرابع، مفيش اي مشكله. يعني ممكن تعملي تنويع في الوجبات، بس اهم شيء تلتزمي ان الفطار والغدا والعشاء ال3 وجبات دول بيساوي 1200 سعر حراري، ده اللي جسمك محتاجهم اثناء فتره الحمل بتاع اول 3 شهور، على اساس تحافظي على وزنك ويبدا ينزل بالتدريج. واحنا مش في فتره تخسيس، احنا الفتره دي مهم جدا جدا فيها التغذيه السليمه عشان صحتك وصحه البيبي. بعد اذنك هتراجعي النظام الغذائي ده مع الطبيب الخاص بحضرتك، على اساس هو لو عايز يزود لك حاجه او يحذف لك حاجه خاصه بالحاله بتاعتك. بس الرجيم ده انا باكد تاني ان هو ل 80% من البنات الحوامل هيمشي معاها بشكل ممتاز جدا. شكرا جدا ليكم، وما تنسوش تعملوا تحت شير وسبسكرايب لكل اصحابكم عشان الكل يستفاد، واشوفكم في انظمه غذائيه تانية. كان معاكم درويش، يلا باي باي.